بسم الله الرحمن الرحيم. كيف ما كتعرفوا ان النادي دار واحد الجمع العام هذا الاسبوع هذا، هذا الجمع العام اللي تنتخب فيه مكتب مديري جديد ورئيس جديد. المناسبة الاولى اننا نهنيو ونشكروا الرئيس اللي كان قبل، السي عزيز البدراوي، على كل ما قدم نادي الرجاء الرياضي هو المكتب اللي معاه. واليوم بعد ما انتخبنا حنا كرئيس مكتب مديري يعني محمد بودريقه والمكتب الناس اللي معنا، على اننا ناخذ بزمام الامور النادي ديال الرجاء الرياضي. كتعرفوا النادي اللي هو نادي كبير ومسؤولية هي كبيرة. اللقاء ديالنا اليوم باش اولا نقدم لكم نفسي كرئيس، ونقدم لكم السي عادل باقيلي اللي هو غيكون المسؤول الاول على الفريق الاول، وكذلك نقدم لكم كذلك الحاج دحنان اللي تا هو غادي يكون معكم هنايا. واليوم كما كتعرفوا فالمدرب فهو عنده واحد الوعكه صحية، هاد الوعكه الصحية هي ما غاديش يكون معنا هذا الاسبوع هذا، اللي غادي يكون هو المساعد ديالو سي خالد. انا اللي كنتمنى على ان ان شاء الله مع المكتب المديري الجديد ومعكم اننا الفريق يتحسن لاحسن ان شاء الله على جميع الاصعدة. حنا غنشتغلوا على الاصعدة الهيكلية والادارية، ولكن حتى على المستوى التقني فاننا حنا غادي نشتغلوا عليه. المسالة اللي كتخصكم نتوما كلاعبين او كطاقم تقني، كما قلت لكم المدرب اليوم فهو ما كاينش باش نتكلموا على عده اشياء، ولكن اللي غنتكلموا عليها واللي هي مهمة لينا حنايا هي الانضباط، الانضباط ثم الانضباط ثم الانضباط. طيب حنا كنا دايرين الخمسة بعدا، كاينين شي غيابات، كاين ال retard، هادشي حنا ما نسمحوش به مستقبلا وما غنبغيوش يكون. وديك المرة غنعطي غير مثال بعدا باش نتفاهموا. نهار كان العشاء عند الحاج الهواري وكنا دايرين العشاء وكان عندنا اللقاء، بزاف ديال الاشياء اللي دارت في هذاك العشاء اللي هي اولا نتوما كلاعبين يعني ما داكشي اللي كان، ديك الممارسات اللي كانت ما خصهاش تكون. كتحملوا قميص نادي الرجاء الرياضي وانتم في واحد النادي كبير، نتمناو على أن ماشي نتمناو، خاصكم تكونوا في ذاك المستوى ديال النادي ديال الرجاء الرياضي. النتائج التقنية اللي تحققات البطولة والترتيب ديالكم ما كيشرفناش لا حنا كنادي ولا نتوما. اذا كنتو نتوما راضين على نفوسكم انكم تكونوا في ذيك المرتبة، هذا شيء كيخصكم نتوما، ولكن حنا كنادي هذا الشيء حنا لا يشرفنا. وهذه مسؤولية كاينه على عاتقي الان انا كرئيس النادي، والجمهور والنادي والمكونات كتبغي تشوف نادي الرجاء الرياضي الا الفوق. انا اللي كنتمنى انكم تبذلوا مجهودات كبيرة. ماتشات اللي بقاو ما بقاش ماتشات غير باش نتساراو ولا باش نتلاهاو، باقيين المقابلات ما مسموحش لينا اننا نخسروا في شي مقابله. نتوما ديروا اللي عليكم وخلوا الكمال على الله. اول حاجة مع المساعد المدرب، هو غادي يكون دابا ما بقاش مساعد، دابا مدرب. donc المدرب ما كاينش، هو يتحمل المسؤولية معكم. راه la discipline نتوما la discipline، اي حاجة غادي توقع ابتداء من الان. هذا groupe مع groupe، هذا مجموعة هذا مجموعة، هادشي ما خصوش يبقى وما خصوش يكون. حنا اليوم النادي كنتمنى اننا نبداو صفحة جديدة معاكم ديال الفريق اللي هو فريق احترافي وفريق اللي هو منضبط. حنا غادي نكونوا معاكم. انا راه جاي المسائل الاخرى اللي بغيتو تسمعوا ديال المسائل المادية والفلوس و les tranches وال salaire وداك الشيء راه كنعرفوا وغنهضر فيه دابا معاكم. اذا اللي بغيت حنا علينا شي حاجة حنا راه غادي نديروها، ولكن داكشي اللي عليكم نتوما خصكم ديروه. المساعد المدرب اليوم هو المسؤول. اي حاجة يطلبها المدرب الان خصها تكون. يعني المسائل اللي كتخصكم معاه هو كاين. السي عادل هو كما قلت لكم غادي يكون معكم مسؤول. المسائل الادارية راه كاين الطنطاوي، المسائل الاخرى اي حاجة عندكم شي حاجة هو كاين السي عادل مرافق معكم، حضور التدريب اي حاجة هو معكم. مسالة ديال التصريحات، ما كاينش تصريحات، ما كاينش شي حاجة اللي هي كتخص ولا تكلموا بسميه النادي. هذه مسالة ديال التصريحات غنتكلموا عليها ويتكلم معكم العادل ويدير معكم حصة ولا لقاء خاص معكم فيها باش يتكلم معكم على التصريحات. كاينين اشياء جديدة غادي نديروها، بغيناكم تمشيو معنا في التوازي مع هادشي اللي بغينا. donc الله يخليكم الكل يتحمل المسؤولية ديالو، لا طاقم تقني لا طاقم اداري ولا نتوما كلاعبين، خصوصا نتوما، لان نتوما اللي كتكونوا في الملعب، حنا ما كنكونوش حنايا. المقابلات اللي جاية غنبنيو بها المستقبل. نتمناو تفهموا شنو بغيت نقول. المقابلات اللي جاية غنبنيو بها المستقبل على المستوى اللاعبين. اذا حنا بغينا نبنيو المستقبل، عندنا مقابلات، عندنا كاس العرش، عندنا البطوله، و une fois نساليو هادشي عندنا الكاس العربيه. donc الله يخليكم كل واحد يتحمل المسؤولية ديالو. مسالة اللي بغيتو، اللي بغينا او اللي بغيتو نتوما تسمعوا، يمكن هادشي دابا نتوما عندكم، دابا انا حتى نقرا في العقلية ديال بعض الدراري، هادشي كله عندكم زايد ناقص، ولكن حنا عندنا مهم المسائل الماديه. المسائل الماديه، حنا مع الاداري، مع السي طنطاوي، مع الناس اللي كيشتغلوا في la compta، تكلموا على les primes ديال الماتشات، هادو كلهم غادي نحيدوهم. خصنا هذا الوقت تقريبا واحد اسبوعي باش نسنيو المحاضر وكذا ونديروا les virements. donc ثلاثة ديال les primes ولا اربعه، ما عنديش exactement شحال les primes وال salaire اللي كاين دابا غادي ندوزوه، و les tranches ديال اللاعبين حتى هما غنديرهم في 10 ايام. يعني غنحيدوا les salaires ولكن les tranches يتعطلوا شويه، خصنا نعرفوا كل واحد عنده شحال عنده. bien sûr ماشي كلشي غنخلصوه، ولكن كل واحد غادي نعطي وكلشي غادي ياخذ. bon، كاينين الدراري اللي مخلصين في les tranches ديالهم، ولكن اللي ما مخلصينش بزاف غياخذوا شويه، واللي مخلص خاصهم غير شوية نكملوا شويه. حنا اللي علينا، حنا راه غنجيبوا الفلوس وغنتقاتلوا باش نجيبوا الفلوس، حتى نتوما تقاتلوا معنا، الله يجازيكم بخير، وعطيو الفرصة للمدرب على انه يدير الخدمة ديالو وديروا معاه خدمتكم. البرنامج غادي يكون عندكم اسبوعي، والبرنامج غنديروا فيه des matchs amicaux نستعدوا فيه الماتشات اللي بقاو البطوله. لاعبين ما لاعبينش، هذاك الشيء حنا المرتبة ما كتشرفناش، ولكن نتوما غادي تلعبوا الماتشات ديالكم كان لاعبين على البطوله. كاس العرش لاعبين ضد الوداد، غتلعبوا وتشرفوا القميص ديال الرجاء. من نساليو هذا الشيء غادي نجلسوا على deuxième partie ديال les tranches. غنعطي واحد la partie ديال les tranches دابا مع ال salaire هذا الشيء، نهاية الموسم نعطي واحد la partie ديال les tranches، على اساس من نبداو الكاس العربية نكونوا مشينا واحد 70% حتى 80% ديال كل واحد. donc هذا هو الكلمة اللي بغيت نقول. نعطي الكلمة للمدرب وغادي تمشيو تخدموا. مسالة الفلوس وكذا وال salaire ما يبغيش تبقى تسمع، غادي تاخذوهم. عندنا حنا سيمانه، 10 ايام maximum، بما يعطيونا واحد الوثائق باش نوقعوا التوقيعات ونديروا les virements، وغادي تاخذوا les primes ديالكم. donc نعطي الكلمة لل coach ومن بعد نمشيو directement لل séance d'entraînement، ولا عنده شي واحد اي سؤال ولا شي حاجة من بعد d'entraînement غيكون معكم عادل، كل واحد يجاوبوا على السؤال ديالو ولا شي حاجة اخرى. متفقين؟ تكونوا ارتحتوا في الاسبوع اللي تعدى. سي منذر يسلم عليكم الكل وقال يتمنى اللي تكونوا في صحة جيدة انتم وعائلاتكم، ونخدموا ونكملوا العمل نتاعنا. هو في الوقت الحالي يمر بوعكة صحية ظريفة، ان شاء الله في الايام الجاية يرجع ويكون موجود معنا. يتمنى نكونوا في نفس ال discipline الموجودة من قبل في les entraînements، تدربوا comme il faut ومواصلين العمل نتاعنا كما مستانسين. ان شاء الله الادارة جديدة زادة تكون موفقة وتلبي لكم الطلبات نتاعكم، باش ان شاء الله الطموحات تكبر وانتم زاد تكونوا في مستوى الاسامي نتاعكم ومستوى نادي الرجاء. هذا هو، نكملوا العمل نتاعنا ان شاء الله لين يرجع سي منذر معنا.